ولا وجع دماغ. انا اصلا ما شلتش الشنط لاني كنت واثقة ان انا طالعه. برافو. تعال تعال. شد حالك الجمعة. عشو؟ برايم. لا لا لا، ما بدي، ما عادي. ما بتستاهلي. والله العظيم ما بتستاهلي. ما بتستاهل، ما بتستاهل. اوعك تبكي لحظة، ما تستاهل. لا عادي والله. ايه امشي. ما بتستاهل تطلع مني وما بتستاهل تبكي على الخبرية. خلصت. ابدا. هايدي. دينا اخطر شخص بالتصويت بس لمعلوماتكم. ياسين بقى كل مرة تاخدني. أما براوة. خلص هايدي، ايه خلص خلص. دق دق. لا خلص، ما تلعبوا لي، ما تفوتوا كثير، انه خلص خلصت الخبرية. دينا خلص، please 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 please. انا حاسه حنان طالعه nominee، حنان مكتئبه بطريقة غريبة وطلعت فوق قالت لي هنام. ليش؟ مثلا رافائيل اللي طالع nominee. شو؟ خلص حبيبي، انا ماني زعلان ودينا مانا زعلانة، هي مانا هيك بس زعلانة يا بنتي، زعلانة وحياة ميمو زعلانة. حياة امي ما زعلانة، بالعكس. خلصت، ما بقى ما نفوت بهذا ال mood. والله العظيم وحياة امي وبيي وحياة غلاوتك عندي وحياة عيونك ماني زعلان. ما انت اوعي تفوتي حالك بهال mood. بتيجي هلا اغانيك وهيدا بتقومي بتدرسيه. انا حافظه اغانيه. okay. حافظه اغنيتي. هيدا المهم هلا، هيدا المهم حنان. كل واحد فكري بنفسك، فكري كيف تشتغلي مزبوط على حالك. بدي اياك توصل، اذا انا في حال فليت هالجمعه بدي انت توصل، بدي انت تربح. انت بنظرك انه في عالم فيهم بالتصويت يعني اكثر مني؟ اكثر منك انت؟ انت قلت. هلا انت بشو عم تفكري وانا بشو عم بفكر يعني؟ بلا انه لا بس اذا الله ما بفهم. يلا okay رفايل، خلص خلص رفايل، okay خلص. مش انت قلت هالحكي، ما تقول لي انه ما ما عم تعذبيني، انا زلمة بهالحالة وانت زلمة قاعد مرتاح على وضعك، عم تجي تعذبيني بهالجمله يعني، ما فهمت وحياه امي ما فهمت. okay يعني عندي توقع بس ما كانش متاكد عندي زي الاسبوع اللي فات، يعني الاسبوع اللي فات انا كنت عارفه ان انا طالعه وهطلع اروح على بلدي. بس اوعدكم الاسبوع ده ان شاء الله نروح على بلدي. الحمد لله بجد بجد. بالعكس انت كل ما بتقربي يعني للقب او لل final واحد بيتعشم اكتر. ليه؟ عادي مش هنضحك على نفسنا، مش هنضحك على نفسنا. انا داخله وعارفه ان انا مش هاخد اللقب او ان انا مش هوصل ال final، مش مشكلة، بس كوني ان انا وصلت لل 13. وانا عملت المرة دي يعني ماشي، انا هقول ان انا داخله مش بقلبي في ال event كمان يعني. انا امبارح برضه داخله غنيتي داخله ال event. هو انت اللي بتخشيش بقلبك بتغني حلو. سبحان الله، مدام ميري النهارده الصبح قالت لي انت وقفتي وغنيتي. غنيتي حلو. قالت لي غنيتي.